قلت لكم في الفيديو اللي فات ان انا ان شاء الله في الفيديو اللي جاي هعمل رحلة تحت المية. الفيديو ده بقى هو اللي هعمل فيه رحلة تحت المية. ان شاء الله تعجبكم الرحلة، ولو عجبتكم الرحلة ما تنسوش تعملوا لي لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد ان شاء الله. قربنا نوصل ل100 مشترك، يلا باشتراككم ان شاء الله هنوصل ل100 مشترك النهاردة. عايزين بس ندور على بحر كبير عشان نعرف نستكشف كده براحتنا ونلعب تحت المية. تابعوا الفيديو للآخر عشان ما تفوتكمش ولا أي حاجة. إن شاء الله هنشوف حاجات تحفة. ادي أول نوع من السمك اهو، سمك كده رفيع وتحفة. وده الأخطبوط، ازيك؟ تابعوا الفيديو للآخر يا جدعان عشان مفيش حاجة تفوتكم. الصراحة أنا حاسس إن هي هتبقى رحلة تحفة. بصوا احنا لحد دلوقتي مش عارف ليه ما شفناش غير الأخطبوط والسمك. الدولفين، ازيك يا حبيب قلبي؟ الدولفين ده انا بعشق حاجة اسمها دولفين، يعني حبيب قلب الدولفين ده. ايه ده راح فين؟ دولفين حبيب قلبي انت. انا نفسي يا جدعان اشوف حوت، نفسي اشوف حوت في لعبة ماينكرافت. بصوا انا مش عارف ليه الدنيا ظلمت كده، بس انا لاحظت ان الاخطبوط هنا منتشر والسمك منتشر برضه، كذا نوع مش النوع اللي احنا شفناه بس. هو في نوع صغير اهو. الدنيا ضلمت والدنيا مش واضحة. احنا ممكن بصوا نركب دهب كده في كل حتة نمشي فيها عشان نعرف نشوف احنا ايه الحيوانات اللي احنا بنشوفها دي. ايه ده؟ ده في وحوش تحت البحر. ايه ده ماسكة شو؟ بصوا انا كنت متوقع ان احنا نلاقوا شعاب مرجانية، بس احنا لحد دلوقتي مشفناش شعاب. ليه مشفناش؟ مش عارف. هو ايه ده؟ بس انا مش هسيب الرحلة دي غير لما نتلاقوا الشعاب. انا نازل مخصوص عشان الشعاب. انا مش هسيب الرحلة دي غير لما نتلاقوا الشعاب المرجانية يا جدعان. يا جدعان ادعولي يا جدعان. تابعوا الفيديو للآخر عشان تشوفوا الشعاب. ايه ده؟ في حاجات غريبة جوه. احنا كده طلعنا برا البحر ونزلنا تاني. بصوا انا شفت حاجات كتير غريبة، انواع السمك برضو غريبة. بصوا هو انا عشان ما اطولش عليكم، انا دلوقتي احنا وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله لو عايزيني اعمل جزء تاني للشعاب المرجانية وصلوا الفيديو ده ل100 لايك، وصلوني ل100 مشترك. هنشوف هدف توصلوني ولا لا. احنا فاضل لنا حوالي 10 او 12 مشترك ونوصل لل100. بس كده، يلا سلام.